انت اللي هتعمل واسطتك بنفسك. مجال فيه زحمة أوي، أعمل إيه أنا طب دلوقتي؟ يعني آخُد مجال فيه زحمة والّا آخُد مجال لسه جديد طالع، أخُش مثلًا AI وautomation ها، والّا أعمل إيه أنا بقى؟ أنا برضه مش فاهم، أنا هقول سامع إن فيها فلوس كتير. اه ايوه. آه، انت كده سامع كده إن اللي فيها فلوس هيحرك، كتير. انت كده كده اللي هيحركك يعني سيبك من حوار ان انا ما بجري، لا انت هتجري ورا الفلوس كده كده، انت خلاص انت دخلت في حته ان انت مسؤول الى حد ما شويه، فانت كده كده هتشوف ايه اللي هيجيب لك كتير. بس انا بتكلم إمم، في حته، يعني بحب اتكلم على طول في الشغلانات اللي عليها زحمه عشان تتميز فيها ازاي. انا كشخص انا يعني جالي 3 هيد هانتر وانا مش باروح وراهم. فكره ان انا بس اديت يعني للناس فكره ان انا باخد كورس، انا واخد 14 كورس. فلما حد بيبص عندي لا الشخص ده كفء الى حد ما ان انا اعمله. فجالي 3 هيد هانتر، بس برضه كنت برفضهم عشان الجيش. فايه ان انا لو انت كويس الناس كده كده هتجري وراك. تمام. طيب ده بسبب إنّك أنت كنت مهتم بLinkedIn وكده؟ دي بقى رسالة كويسة جدا، كويس ان انت اتكلمت عليها. صدقني لينكد ان هيفرق معاك في شخصيتك انت عموما، بجد هيفرق معاك قوي، لازم إزاي يا تبتدي عم؟ ما ده تعملش زي. social media يعني، إزاي تفرق في شخصيتي يعني؟ ما هقول لك بقى والله هقول لك، انا بكلمك عن حاجة شخصية. أنا أقول لك إزاي؟ اه انا اقول الله يرضى عليك سيبني قدام. المهم آه، هتفرق معاك ليه؟ انا كشخص انا ما تعملش زيي، ما تبتديش لينكد ان بعد ما تتخرج من بعد رابعة، ده طبعا غلط جدا. من وانت في اولى، دي من وانت في اولى خده زي الانستجرام عندك كده، ان إمم، انت لازم تعمل لينكد ان وكل تابديت عليه كل حاجه، كل حاجه بجد. انت خدت شهاده في مثلا كورس او اي حاجه، تقول انا خدت كذا كذا، رحت اي وركشوب، رحت اي ايفنت. كل الحاجات دي صدقني بتفرق معاك، وهتفرق معاك من بعد بقى انت اهو نيجي بقى لحته بقى ان انت معكش واسطه، انت اللي هتعمل واسطتك بنفسك.